أنا غير اللي بغيت نأكد عليه هو بأن الإصلاح هو مسؤولية ديال الجميع، كأن هذه قضية مجتمعية تتهم جميع مكونات المجتمع، وكل شيء تيطلب باش نحسنوا الجودة ديال التعلمات. بغيت نذكر بأن الغلاف المالي الإضافي اللي مخصص غير لتنزيل هذا النظام الأساسي 9 مليار ديال الدرهم في 4 سنوات، وخصنا نضيفوا لها 2 مليار ديال الدرهم سنويا، أيضا أي 2 مليار ونص كاين سنويا لتنزيل هذا النظام الأساسي، خصنا نزيدوا لها واحد 2 مليار ديال الترقية العادية واللي تتبين المجهود اللي تيدار. وهنا لازم أيضا نوجهوا نداء بأن الحكومة في الوقت اللي هي تدير واحد المجهود راه طبيعة الحال يكون أيضا، وهذا تنشوف داخل هذه المنظومة كاين واحد العدد ديال رجال ونساء التعليم اللي هما متجندين، اللي هما تيشتغلوا عندهم الغيرة على هذه المهنة اللي هي مهنة نبيلة، وتيخدموا بلا ما يحسبوا ولا بلا ما يوضعوا شروط، لأن تعتبروا بأن المصلحة الفضلى ديال المتعلمات والمتعلمين هي فوق كل اعتبار.